تعالوا نشوف السؤال ده مع بعضينا. 42 years old man is found with 2 centimeter. خدوا بالكم اللي هيتقال دلوقتي. calcified nodule في الرايت lower lung. يعني في الرايت lower lung لقوا ايه؟ calcified ايه؟ nodule صغيرة 2 سنتيمتر. on routine chest x-ray. ده كان بيعمل ايه؟ روتين chest x-ray وسط الروتين examination بتاعه ولقوا دي. He has never had a previous chest x-ray. ما عملش عمره قبل كده. or history of smoking. لا بيدخن. and generally feels well. الراجل ما شاء الله زي الفل وعمره ما دخن قبل كده ولا احتاج حتى حاجه في اللنج. يعني بيقول ما عملش previous x-ray معناه ما حصلوش اي مشكله في الرئه ولا كحه ولا هيموبتسيس ولا اي شيء استدعى ان نعمل له ايه previous x-ray. Per examination results are unremarkable. عملنا له examination مفيش أي شيء يقلق. يعني احنا عارفين مثلا يعني اللنج كانسر ساعات يبقى سادد اهو البرونكاس جزء منها تبص تلاقي فيه localized wheeze وبيبقى صوته رف شويه كده مكان ايه الكانسر ما هو ايه في حته في البرونكاس فيها الكانسر فممكن يعمل localized ايه ويز بس بيبقى ايه الساوند بتاعه مختلف عن بتاع البرونكيال ازمه. فده ممكن نقول لكن هنا الاكزامينيشن كان نورمال خالص. What is the most appropriate next step؟ ده العيان ده تعمله ايه؟ تروحوا بيتهم كده وتقول له انت زي الفل ولا تدخل تاخد بايوبسي ولا تعمل له ايه ولا تدي له ترايل انتيبيوتيك ثيرابي كده وتشوف الافكت. كل دي ايه حاجات بتتحط ايه في الاحتمالات ولكن هذا في هناك قواعد في اللو ريسك. ده عيان لو ريسك سنه 42 سنه ما هوش اولد ميل ما هوش سموكر ما فيش هيستوري اوف سموكينج يعني ما يعتبر لو ريسك تماما. الكيس دي كالسيفيك ليمف نود دي ممكن تتوجد في يعني في ناس كثيره من غير ما تكون ايه دلاله على كانسر او غيره. فهل نعرض العيان ده انه ندخل له في انفستيجيشنز وفحوصات كانسر ولا كده ولا في حل افضل لهذه الحاله اللي هي الكالسيفيك نوديول في اللور لونج اللي في عيان لو ريسك كيس للونج كانسر. قلنا سنه 42 ما بيدخنش ما عندوش اي مشكله حصلت في ايه في اللنج قبل كده. الوضع ده احسن حاجه فيه شيست اكس راي فولو اب بعد 3 اشهر ونعملها ايه بتكرار ونشوف السايز بتاع النوديول دي هتزيد ولا هتصغر ولا كما هي. صعب تصغر لكن اهم حاجه انها ما تزيدش. فالقاعده هنا بتقول نو لو في انا عندي نوديول كده اهوت كالسيفيك نوديول لقيناها في الروتين شيست اكزامينيشن ما اقدرش اهملها وما اقدرش ان انا اخلي يعني ادخل ان انا ايه اكومبليكيت ات واطلب على طول بايوبسي منها الى اخره. نو wait and do and repeat the x-ray after 3 months وشوف السايز بتاع الماس اخبارها ايه. لو زادت نبدا نقلق. فهنا بيقول لك ايه اللو ريسك لونج نوديول. خدوا بالكم الكلمه اللي قايلها needs follow up by chest x-ray every 3 months. لمدة قد ايه عشان نطمن خالص 2 years. يعني في حالات في الطب مش لازم نجري على طول اديله بايوب لا ده لو ريسك ده لو ريسك كيس اوف لانج كانسر ما فيش داعي القلق ده كله ونرعب العيان وندخل فولو اب ان 3 months. لو زادت في السايز نبدا ندخل مور بقى انفستيجيشنز. لكن لمده 3 years if no increase في السايز لمده 2 years كل 3 اشهر بنعملها يعني 4 مرات اهو في السنه على 2 years 8 مرات ستوب الفولو اب خلاص كفايه بقى. ده سنتين ما حصلش اي تشينج في السايز فيها. فدي القاعده ايه الذهبيه بتاعتنا في الايه في النوديولز بتاع اللنج في حاله لو ريسك لنج كانسر اللي شفنا يونج ايج ما بيدخنش وما عندوش عمره مشكله في الرئه. طب لو كان العيان ده بقى لقينا نفس النوديول was at high risk of cancer يعني لو جه قال لك ايه الكيس دي كان في عيان مش 42 واحد بقى ايه above 50 سموكر بيدخن سموكينج
او اتعرض قبل كده لغازات الرادون المشع ده بيعمل لانج كانسر، او اتعرض كان بيشتغل واتعرض لاسبستوس. طبعا الاسبستوس ممكن تعمل لانج كانسر وبلورال كانسر. فاميلي هيستوري اوف لانج كانسر ده برضه وورينج. يبقى انا يوم ما الاقي عيان عنده حاجه من الحاجات دي، يعني هاي ريسك كيس، سن فوق ال50 او سموكر، او قال لك اكسبوجر للرادون، ده كل ده واحد دول يجي سؤال لوحده. اكسبوجر لاسبستوس، فاميلي هيستوري اوف لانج كانسر، ويقول لك اعمل له ايه ده بقى؟ لا ده انا ما اقدرش استنى بقى ايه بعد 3 مانثs نعمل له، لا ده ممكن عقبال 3 مانثs دي يكون حصل مشكله. فده افضل حاجه سي تي بلس بايوبسي may be appropriate هنا في نيدل بايوبسي في ويز مختلفه، ولكن سي تي جايدد بايوبسي من النوديول تكون هي الايه الايديال انسر للسؤال. لو كان غير شخصيه الراجل بدل 42 قال لك ده 52 او 59، بدل ما هو ما بيعملش مش سموكر قال لك ده سموكر، او قال لك عنده فاميلي هيستوري اوف لانج كانسر، او اكسبوجر لحاجه تقلقك زي اسبس. كل دول من الافضل ما استناش بقى 3 اشهر واعمل ايه فولو اب اكس راي، لا انا من الحاله دي في اللحظه دي ادخل بالسي تي جايدد بايوبسي، يبقى دي تكون ايه افضل سوليوشن لو العيان كان ايه هاي ريسك جروب.